السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إذن حلقة اليوم غادي تكون حلقة خاصة بالتمارين. غتكون السلسلة الأولى من تمارين الكومبليمون دوبجي ديريكت COD إلى كومبليمون دوبجي انديريكت COE. إذن هذا هو التمرين الأول. غنخليكم تفكروا، ديروا بوز الفيديو وكتبوا التمارين في ورقة. هذه الصفحة الأولى من التمرين، الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، الصفحة الرابعة، الصفحة الخامسة، الصفحة رقم 6 ديال التمرين الثاني، الصفحة الأولى من التمرين الثاني، الصفحة الثانية من التمرين الثاني، هذا التمرين الثالث. إذا نديرو بوز على أي صفحة باش تخدمو التمارين في ورقة. بون شونس. إذا ندوزو دابا للتصحيح. نبداو بواحد التذكير صغير، بوتي غابيل. كيس كان كومبليمون دوبجي؟ شنو هو هاد الكومبليمون دوبجي CO؟ Un complément d'objet CO est un mot ou un groupe de mots qui complète le verbe de la phrase. هاد الكومبليمون دوبجي est un mot هو واحد الكلمة ou un groupe de mots أولا مجموعة من الكلمات qui complète le verbe de la phrase اللي كتكمل لنا المعنى ديال الجملة. qui complète le verbe de la phrase كتكمل لنا الفعل ديال الجملة. il ne peut ni être déplacé ni être supprimé. ما يمكنش لنا نديبلاسيوه نغيروه من المكان ديالو، مثلا كيكون هو الاخر، كيكون هو دائما مباشرة من بعد الفعل، ما يمكنش لنا نوضعوه قبل الفعل مثلا. ني اتر سيبريمي، ما يمكنش نسيبريميوه، الا حذفناه غادي يعطينا معنى غير تام. il existe deux catégories de compléments d'objet. عندنا جوج اصناف من الكومبليمون دوبجي، le complément d'objet direct COD et le complément d'objet indirect COE. هذا غير خلاصة القول، واحد التعريف، واحد التذكير صغير. يعني أي واحد بغى يشوف الدرس كامل غادي يلقى رابط الدرس في خانة الوصف أسفل الفيديو. كومون لو ريكونيتر، كيفاش نقدروا نعرفوا هاد الكومبليمون دوبجي؟ Le complément d'objet direct COD répond à la question qui ou quoi. باش نعرفو COD كنجاوبو على السؤال كي أو لا كوا. كي كنديروها بالنسبة للأشخاص، كوا بالنسبة لشي حاجة ماشي شخص، شي أوبجي مثلا. Le complément d'objet indirect répond à la question à qui, à quoi, de qui, de quoi، على حساب ديك لا بريبوزيسيون اللي عندنا في لا فراس. يعني باش نلقاوه كنطرحو ديك لا كيسيون اكي كنوضعوه مباشرة من بعد الفعل. اكي بالنسبة للأشخاص هي دو كي، اكوا اي دو كوا بالنسبة لشي اوبجي اخر. اذا التمرين الاول كيقول لك سوليني لي كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديكي لور كلاس غراماتيكال. يعني نقلبو على السي او دي، نسطرو عليه وغادي نبينو كلاس غراماتيكال ديالو اولا اسم اخر هي لا ناتور ديال دوك لو كومبليمون. ديجا قريناه في الدرس. كاين عندنا كومبليمون، كاين جروب نومينال الى اخره. غادي تلقاو، باش ما نطولش الفيديو، غادي تلقاو رابط الدرس في اسفل الفيديو بالنسبه اللي باقي ما ضبطش هاد لا كلاس غراماتيكال ديال لو سي او دي.
إذا لا فراس الأولى كتقولك لو بريزونيي فو سونفوير. لو بريزونيي هو السجين، فو سونفوير يعني بغا يهرب. إذا هاد الكومبليمون دوبجي باش نلقاوه كنطرحو لا كيسيون مباشرة من بعد لو فيرب. يعني لو فيرب عندنا فين هو لو فيرب فولوار فو. سونفوير هذا جا من بعد لو فيرب. اذا نقولو لو بريزوني فو كوا. لقاش عندنا سونفوير راه ماشي بيرسون ولا شي حاجه، اذا نطرحو كوا فو كوا فو سونفوير. اذا سونفوير هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هاد السجين شنو بغا؟ Le prisonnier veut quoi? Le prisonnier veut s'enfuir. إذا السجين بغا يهرب. ها s'enfuir هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا شنو هي لا ناتور ديال هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت؟ كما كتلاحظو s'enfuir راه فيرب في الانفينيتيف. إذا لا ناتور أولا لا كلاس غراماتيكال ديال هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت غتكون فيرب على الانفينيتيف. ندوزو ليكزومبل الثاني. Achille brandait son épée. اشيل بروندي. شنو هي بروندي؟ بروندي هي كيلوح، يعني هاز السيف كيبينو الاعداء ديالو كيلوح به. اشيل بروندي. اذا بروندي هو لو فيرب. سون ايبي احنا نعرفو شنو هو. اذا كنطرحو لا كيسيون مباشره من بعد لو فيرب. اشيل بروندي كوا؟ اشيل بروندي سون ايبي. اذا سون ايبي ما حتى جاوبات لنا على لا كيسيون ديال كوا. اذا سون ايبي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. سون ايبي هو السيف. اذا سون ايبي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. اشيل بروندي سون ايبي. اشيل كيلوح بالسيف ديالو. اذا سون ايبي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. لا ناتور ديالو جروب نومينال هي مجموعة ديال لي نوم الأسماء. إذا ندوزو لا كيسيون 3. لو هيرو بيير أيم إيلين. البطل بيير يحب إيلين. إذا لو فيرب فين هو لو فيرب أيمي. ها هي أيم. لو هيرو بيير يعني البطل بيير يحب إيلين. اذا هاد إيلين راه عندنا واحد السميه، هادي سميه ديال شخص. اذا ما نطرحوش لا كيسيون ديال كوا، غنطرحو ديال لا كيسيون كي. غنطرحوها مباشره من بعد لو فيرب. لو فيرب ايمي. لو هيرو بيير ايم كي. البطل بيير كيبغي شكون؟ هاد كي اللي كنقلبو عليها هي إيلين. اذا إيلين هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا نسطرو عليها. انا درت هنا بالحمر. اذا لا ناتور ديالو غادي تكون واحد لو نو. لقات عندنا سميه هنا. دوزو ليكزامبل 4. Parmi tous les livres, je préfère celui-ci. يعني من بين هاد الكتوبة كاملين كنفضل هذا. إذا لو فيرب فين هو هذا بريفيري. إذا نطرحو لا كيسيون مباشرة من بعد لو فيرب بريفيري. جو بريفير كوا؟ جو بريفير سولويسي. سولويسي يعني ممكن نهضر على واحد الكتاب من بين هاد الكتوبة. بارمي تو لي ليفر يعني من بين هاد الكتوبة كاملين بغيت هذا بالضبط. جو بريفير سولويسي. إذا كنطرح لا كيسيون parmi tous les livres je préfère quoi? je préfère celui-ci. إذا celui-ci غتكون هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. نسطرو عليها اولا نلونوها بالاحمر. المهم ديرو الطريقه اللي بغيتو. إذا لا ناتور ديال celui-ci هي pronom. إذا ندوزو للسؤال الثاني من التمرين الأول. 1-2. Souligner les COI et indiquer leur classe grammaticale.
يعني نسطرو على الكومبليمون دوبجي انديريكت وغادي نبينو لا كلاس ديال داك لو كومبليمون، لا كلاس اولا كنقولوا لا ناتور غراماتيكال. لا فراس الاولى كتقولك il envisage de vivre en Espagne، يعني كيفكر اولا كيخطط على المستقبل يسكن في اسبانيا، يعني بغى يسكن في المستقبل في اسبانيا. اذا لو فيرب فين هو لو فيرب envisager. اذا نطرحو لا كيسيون من بعد لو فيرب. بادي عندنا الكلمه اللي من مور لو فيرب بلا بريبوزيسيون دو. اذا نطرحو لا كيسيون il envisage de quoi اولا دو كي، ماشي بيرسون نقولو دو كوا. il envisage de quoi. La réponse elle envisage de vivre en Espagne. إذا la réponse ديال de quoi هي de vivre en Espagne. إذا de vivre en Espagne غتكون هي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. سي او اي لحقاش مسبوق بلا بريبوزيسيون دو. elle envisage de vivre en Espagne. إذا de vivre en Espagne هي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. بالنسبة لا ناتور غراماتيكال او لا كلاس غراماتيكال نقولوا بلي راه جروب فيربال على انفينيتيف، يعني ماشي فيرب واحد ولكن جروب فيربال لحقاش مكون عندنا فيرب وعاد هاد اون اسباني نقولوا مجموعه فعليه. لو فيرب عندنا ماشي مكونجيغي راه باقي في الانفينيتيف، اذا نقولوا فيرب على انفينيتيف جروب فيربال على انفينيتيف. مزيان، اذا ندوزو ليكزامبل الثاني. elle leur obéit تطيعهم. لو فيرب obéir هي تطيع، أطاع يطيع. leur كنعوضو بها شي حاجة أخرى، هذا راه برونون. إذا لو كومبليمون دوبجي انديريكت شنو غادي يكون؟ هي هاد leur. نقولو مثلا leur كنهضرو مثلا على دي بيرسون. il obéit اكي اولا اوكي، مبقاش عندنا لور كتعوضنا بلوريال. il obéit اوكي تطيعهم. il obéit مثلا سي بارون، il obéit او سي بارون. هذاك سي او اي عوضناه بلور. اذا لور هو سي او اي il leur obéit. بالنسبه لا ناتور غراماتيكال نقولوا باللي هاد لور راه برونون بيرسونيل، برونون بيرسونيل. مزيان، إذا ندوزو ليكزامبل الثالث. لو مسيو à qui vous parlez travaille à تيفلت. الشخص اللي هضرتي ليا عليه كيخدم في تيفلت. إذا سي او فين هو؟ هاد اتيفلت راه سي سي ال، واخا بريبوزيسيون هنا راه سي سي ال كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. مزيان، راه ما واضحش مزيان. سي او اي راه غادي يكون هو هاد اكي. علاش؟ هاد اكي شنو عوضات لنا؟ لو مسيو فحال الا بغينا نقولو مثلا فو بارلي دو مسيو ترافاي ا تيفلت، يعني كتهضر ليا على داك الشخص راه كيخدم في تيفلت، يعني الشخص اللي كتهضر ليا عليه راه كيخدم في تيفلت. هاد اكي كتعوض لنا مسيو، ها هي مسبوقه بلا بريبوزيسيون ا. اذا سي او اي راه غادي تكون هي اكي. اكي عوضت لنا لو مسيو. في لا كيسيون نطرحو مثلا فو بارلي دو كي، فو بارلي دو مسيو، يعني كتهضر ليا على داك الشخص. اذا هاد اكي هي اللي عوضت لنا سي او اي. اذا اكي هي اللي غادي تكون كومبليمون دوبجي انديريكت. وبالنسبه لا ناتور غراماتيكال غادي تكون برونوم غولاتيف. اذا ندوزو ليكزيرسيس رقم 2. colorier en rouge le COD et en bleu le COI، يعني اللونه بالأحمر كومبليمون دوبجي ديريكت، وبالزرق لو كومبليمون دوبجي انديريكت. نبداو بالإكزامبل الأول. لو بروفيسور enseigne
le français à ses élèves. إذن le professeur enseigne المعلم كيقري أو لا المعلم يدرس الفرنسية لتلاميذه. يعني le verbe هو le verbe enseigner. إذن نطرحو لا كيسيون. مثلا عندنا هاد الأولى مسبوقاش ب préposition. Le professeur enseigne quoi? enseigne le français. إذا le français غادي تكون هي COD. وهاد COE غتكون هي هادي لقاش مسبوقة لنا préposition. باش نتأكدو كنطرحو لا كيسيون أكي أو لا أكوا. Le professeur enseigne le français à qui? à ses élèves. إذا à ses élèves غتكون هي COE. le français غتكون هي COD. à ses élèves غتكون هي COE. مزيان. إذا le français COD à ses élèves COE. إذا ندوزو l'exemple الثاني. Elle prévient les élèves de la prochaine évaluation. إذا le verbe هو prévient. Elle prévient qui? Elle prévient les élèves. إذا les élèves غتكون هي complément d'objet direct. وبالنسبة de la prochaine évaluation غتكون هي COE. نتأكدو نطرحو لا كيسيون. Elle prévient les élèves de quoi? Elle prévient les élèves de la prochaine évaluation. إذا de la prochaine évaluation هو COE. les élèves هو COD. مزيان. إذا ندوزو l'exemple الثالث. Les élèves à qui explique l'algèbre comprennent vite. يعني التلامذ اللي شرحات ليهم الجبر كيفهمو مزيان. comprennent vite. إذن les élèves à qui قلنا راه كتعوض لنا COE. ها هي مسبوقة بلا préposition à. هاد أكي شنو عوضات لنا؟ les élèves. elle explique l'algèbre aux élèves. هادي هي لا فراز العادية. elle explique quoi? elle explique l'algèbre. إذا l'algèbre غتكون هو COD. elle explique l'algèbre au qui? elle explique l'algèbre aux élèves. إذا les élèves غتكون هي COE ولكن عوضناها بأكي. أكي elle explique l'algèbre. يعني هاد les élèves هي أكي. إذا أكي غتكون هي COE. l'algèbre غتكون هي COD. أكي هي COE كتعوض لنا les élèves و l'algèbre هو COD. إذا ندوزو l'exemple 4. Céline confie à Marie qu'elle a échoué. Céline يعني قالت له واحد السر. confie à Marie قالت لمارين واحد السر باللي راها ما نجحاتش. échoué أخفقت. إذا COD كتكون ديما من مور لو فيرب. Céline confie quoi? confie qu'elle a échoué. إذا qu'elle a échoué غتكون هي COD. ديما كنطرحو لا كيسيون كوا أو لا كي بالنسبة ل COD. و COE دو كوا أو لا دو كي. مزيان. إذا لا كيسيون باش نلقاو COE كنطرحو لا كيسيون أكي أو لا أكوا. سيلين كونفي أكي أماري. أماري هي COE. إذا أماري مسبوقة بلا préposition أ. إذا تكون هادي هي complément d'objet indirect. كي لا إيشوي غتكون COD. سيلين كونفي كوا؟ كونفي كي لا إيشوي أماري. يعني هذا COD هذا COE. مزيان. أماري COE كي لا إيشوي COD. مزيان. ندوزو ليكزامبل الخامس وآخر إكزامبل في هاد ليكزيرسيس الثاني باش ندخلو ليكزيرسيس الثالث. Le professeur demande aux élèves s'ils ont compris. الأستاذ كيسول التلامذ واش فهموا. إذا COD شكون غادي يكون؟ ديما كنطرحو لا كيسيون من بعد لو فيرب عندنا هو دوموند يعني كيطلب منهم اولا كيسولهم. لو بروفيسور دوموند كوا؟ دوموند سيزون او كومبري. اذا سيزون كومبري غتكون هي COD. وباش نلقاو COE كنطرحو بلا بريبوزيسيون اكي اولا اوكي.
Le professeur demande au qui? Le professeur demande aux enfants. Le professeur demande aux enfants s'ils ont compris. إذن OK aux enfants. يعني هاد aux enfants غتكون هي COI complément d'objet indirect. S'ils ont compris غتكون complément d'objet direct. لحقاش لقيناها بكوا. Le professeur demande quoi? Le professeur demande s'ils ont compris. إذا كنظن واضح. دوزو l'exercice رقم 3. Exercice 3 كيقولك indiquer la fonction du mot ou du groupe de mots soulignés. يعني غادي نقولو لا فونكسيون ديال ديك الكلمة أولا المجموعة ديال الكلمات اللي مسطرة. إذا ندوزو ليكزامبل الأول. Les enfants jouent à la marée. الأطفال كيلعبوا الشريطة. à la marée. la marée هي الشريطة اللي كنا كنلعبوها شحال هادي ملي كنا صغار. إذا باش نعرفو لا فونكسيون ديال هادي اللي سوليني كنطرحو لا كيسيون. لو فيرب هو جوي مسبوق لنا هاد الاماغي مسبوقه بريبوزيسيون ا. اذا نطرحو لا كيسيون باش نعرفو واش سي او اي ولا شي حاجه اخرى. لي زونفون جو ا كوا؟ لي زونفون جو ا لاماغي. اذا ا لاماغي غتكون هي كومبليمون دوبجي انديريكت لحقاش مسبوقه لنا بلا بريبوزيسيون ا. ليكزامبل الثاني. Demain, je prendrai un rendez-vous chez le dentiste. غدا غادي ناخد واحد الرونديفو عند الدونتيست. اذا هذه اللي تسوليني غادي نقلبوا عليها ما مسبوقاش بلا بريبوزيسيون مزيان. اذا نتاكدوا واش كومبليمون دوبجي ديريكت ولا لا. نطرحوا لا كيسيون كوا اولا كي. ما عندناش هنا شخص اذا نطرحوا لا كيسيون كوا. Demain, je prendrai quoi? Demain, je prendrai un rendez-vous chez le dentiste. إذا ما حدنا جاوبنا على هاد لا ريبونس بكوا. إذا هادي غتكون هي سي او دي. ندوزو ليكزامبل رقم 3. Il faut d'abord que je demande à mon frère. خاصني بعدا نطلب من خويا نطلبو شي حاجة. إذا هادي اللي سوليني راه مسبوقة لنا بلا بريبوزيسيون ا. إذا نطرحو لا كيسيون واحد عندنا هنا واحد لا بيرسون. إذا نطرحو اكي. Il faut d'abord que je demande à qui? Il faut d'abord que je demande à mon frère. إذن la réponse ديال à qui هي à mon frère. إذن à mon frère هي complément d'objet indirect. L'exemple الرابع. أشرف أوبي à ses parents. أشرف أوبي à qui؟ أولا أوكي لحقاش عندنا pluriel. أوبي à ses parents. أشرف كيطيع والديه يعني كيحترمهم. L'exemple 5. Les enfants obéissent. Les enfants obéissent au règlement intérieur de l'école. الأطفال يعني كيحترموا القانون الداخلي ديال المدرسة. Les enfants obéissent à quoi? Les enfants obéissent au règlement intérieur de l'école. إذا حتى هي تكون سي او لحقاش مسبوق لنا بلا بريبوزيسيون. أشرف أوبي à ses parents سي او اي لحقاش مسبوق لنا بلا بريبوزيسيون وجاوبنا عليها باكي. وحتى 5 مسبوق لنا بلا بريبوزيسيون اون. إذا حتى هي سي او اي. إذا ندوزو ليكزامبل 5. سو ماتان هذا الصباح عديل ايكري ا سا غون مير. عديل كتب للجدة ديالو. سو ماتان هذا الصباح. إذا عديل ايكري اكي ا سا غون مير يعني كتب للجدة ديالو. إذا ما جاوبنا عليها بأكي. إذا هذه تكون سي او اي. ليكزامبل 6. Hier أحلام a parlé de son père. La préposition de. إذا نطرحوا لا كيسيون دو كوا. Hier أحلام a parlé de quoi? Hier أحلام a parlé de son père. إذا de son père تكون complément d'objet indirect. إذا ندوزو ليكزامبل 7. سي بيل فلور بارفيم لا بياس. يعني هاد الورود الزوينة كيعطرو لنا الغرفة. إذا سي بيل فلور بارفيم كوا؟ بارفيم لا بياس. إذا هاد الورود كيعطرو كوا؟ كيعطرو شنو؟ كيعطرو الغرفة ديالنا. إذا ما جاوبنا بكوا ماشي أكوا. إذا ما حد جاوبنا
بكوا إذن غتكون سي أو دي. 8 ce soir papa lit une histoire إذن بابا لي كوا بابا لي une histoire إذن غتكون سي أو دي. 9 mon père s'est entretenu avec la maîtresse. entre Mon père s'est entretenu à qui? Mon père s'est entretenu à qui? À la maîtresse. أنا راه ماشي avec راه تكون à. Mon père s'est entretenu à la maîtresse. إذن تكون سي أو إي. راه تما à ماشي avec. إذن ندوزو l'exemple 10. Marie téléphone à sa copine. Marie téléphone à qui? Téléphone à sa copine. إذن à sa copine هي سي أو إي. إيمان a raté son contrôle. إيمان يعني تغيبات على الكونترول ديالها. a raté quoi? a raté son contrôle. إذن son contrôle غتكون سي أو دي. أكرم n'a pas répondu correctement aux questions. أكرم ما جاوبش مزيان على الأسئلة. أكرم n'a répondu correctement au quoi? aux questions. إذن aux questions غادي تكون complément d'objet indirect. Nous avons tous participé au spectacle. حنا كاملين شاركنا في داك spectacle داك العرض. Nous avons tous participé au quoi? au spectacle. إذن au spectacle غادي تكون سي أو إي. أسماء regarde un spectacle de danse. أسماء كتشاهد واحد العرض ديال الرقص. أسماء regarde quoi? أسماء regarde un spectacle de danse. إذن un spectacle de danse غتكون complément d'objet direct. Et merci pour votre attention. شكرا لانتباهكم. واحد حاجة بغيت نقولها عاوتاني بالنسبة غادي تلقاو لي سيري اخرين ديال التمارين ديال لي كومبليمون دوبجي في اسفل الفيديو. تلقاو الرابط في اسفل الفيديو في خانة الوصف. وبالنسبة اللي بغا الدرس ديال لو كومبليمون دوبجي حتى هو غادي تلقاوه الرابط لتحت. الا عندكم شي تساؤل او اي حاجه او شي اقتراح حطوه في التعليق. غادي نقرا كلشي ان شاء الله ونجاوب كلشي ان شاء الله. واحد موفق للجميع.